السلام عليكم وعلى كل اللي بيشوفونا، واهلا بكم في حلقه جديده من حلقات قناه منوره ستايل. فضلا وليس امرا، لو اول مره تشوف القناه ما تنسيش اشتراك بالقناه وتفعيل جرس الاشعارات. الوصفه بتاعتنا النهارده وهي علاج سريع للكحه والسعال عند الكبار وعند الاطفال ببصله واحده بس. طبعا هنجيب اي نوع من انواع البصل، سواء البصل الابيض او البصل الاحمر. هنقشر القشر بتاعه الخارجي بس من بره، ونبدا ان احنا نقطعه تقطيع عشوائي، سواء تقطيع كبير او صغير، اي تقطيع عشوائي. حتى لو هتضربيها في الخلاط مفيش اي مشكله. هتحطيها في طبق او في علبه، وهتسيبيها منقوعه لمده لا تقل عن 6 ساعات، والافضل ان انت تسيبيها يوم كامل. طبعا في مكون اساسي معانا لازم نحطه على البصله بعد ما هنقطعها، وهو السكر، سواء كان السكر الابيض او السكر البني. هناخد من 4 ل5 معالق سكر ونحطهم على البصل اللي احنا حطيناه في الطبق او العلبة. طبعا في ناس تقدر تستغني عن السكر بالعسل النحل، ممكن تستبدلي السكر بعسل النحل، مفيش اي مشكلة. هتحطي السكر او عسل النحل على البصل، وتسيبيه منقوع فترة من 6 ساعات فما فوق. يعني ممكن تحطيه يوم كامل منقوع، وده يفضل ان انت تنقعيه يوم كامل. هتبص تلاقي السكر داب والعسل دابهم مع ميه البصل اللي نزلت. هناخد الميه دي ونفضيها في علبه او في كوبايه نحتفظ بيها في التلاجة كأنك بتحتفظي بالدواء بالظبط. هتاخدي معلقه واحده قبل الفطار وقبل الغداء وقبل العشاء، قبل ما تفطري وقبل ما تتغدي وقبل ما تتعشي تاخدي معلقه واحده. وان شاء الله السعال والكحه والبلغم هيروحوا خالص باذن الله، ومش هيبقى ليهم اثر. وكمان اللي عندهم حساسيه يقدروا يستعملوه سواء اطفال او كبار، ان شاء الله بالشفاء العاجل باذن الله. شكرا ليكم ومع السلامه في حلقه جديده من حلقات